فنانات تزوجن نفس الرجل: هيفاء وهبي وياسمين صبري. في أبريل 2009 تزوجت الفنانة هيفاء وهبي من رجل أعمال مصري أحمد أبو هشيمة، واستمر هذا الزواج لمدة 3 سنوات لينتهي في نوفمبر 2012. وفي أبريل 2020 أعلن زواجه من الممثلة المصرية ياسمين صبري. ياسمين عبد العزيز وريهام حجاج. تزوجت ياسمين من رجل الأعمال محمد حلاوة في عام 2001. وأنجبا ابنيهما ياسمين وسيف الدين، إلا أنهما انفصلا في بداية عام 2018. وفي عام 2019 أعلنت الفنانة ريهام حجاج زواجها بشكل رسمي من حلاوة، منى حسين فهمي وريهام أيمن. تزوجت منى من الفنان الشاب شريف رمزي في عام 2008 وانفصل في عام 2011. وفي عام 2015 تزوج من الفنانة ريهام أيمن واشترط عليها اعتزال الفن. وهدى رمزي وميرفت أمين. تزوجت هذه الأخيرة من رجل الأعمال مصطفى البليدي، واستمرت علاقتها به لمدة عام طلقها فيه 3 مرات. وبعد الانفصال تعرف على ميرفت أمين وتزوجها وعاشت معه 3 سنوات. تحية كاريوكا، جورجينا رزق وعايدة رياض. كانت الزيجة الأولى للفنان محرم فؤاد من الفنانة تحية كاريوكا، والتي انتهت بعد عدة أشهر. وفي عام 1975 تزوج من ملكة جمال الكون اللبنانية جورجينا رزق، والتي تعرف عليها أثناء تصوير فيلمه الملكة وأنا في لبنان. في نهاية السبعينات تزوج من الممثلة عايدة رياض، لكنه انفصل عنها بعد اتهامها في قضية آداب شهيرة. سوسن بدر وداليا البحيري. تزوجت الفنانة سوسن بدر من الممثل الراحل فريد المرشدي، والذي يصغرها ب20 عاما، واستمر الزواج 4 سنوات. وفي أغسطس 2008 تزوج الممثلة داليا البحيري، واستمر زواجهما 5 سنوات، أنجبت فيه ابنتها قسمت، ليلى مراد وليلى فوزي. تزوجت الفنانة ليلى مراد من الفنان أنور وجدي عام 1945، واستمر زواجهما حوالي 7 سنوات. في عام 1954 تزوج الفنانة ليلى فوزي بعد قصة حب بدأت منذ سنوات طويلة، ولكن شاءت الأقدار أن يرحل أنور وجدي بعد أن اشتد عليه المرض، وذلك بعد حوالي 4 أشهر فقط من الزواج. نادية الجندي ورانيا يوسف. تزوجت الفنانة نادية الجندي من المخرج محمد مختار عام 1978، إلا أنها انفصلت عنه عام 1995. تزوج بعدها من الممثلة رانيا يوسف، واستمر زواجهما حوالي 12 عاما.
وأثمر هذا الزواج عن ابنتين هما نانسي وياسمين قبل أن ينفصل عام 2011. لبلبة وشمس البارودي. بالرغم من شهرة زيجته من الممثلة المصرية المعتزلة شمس البارودي، إلا أن القليل يعلم أن لبلبة كانت الزوجة الأولى لحسن. فقد تزوج الثنائي في نهاية الستينات، ولكن زواجهما لم يستمر طويلا وانفصل عام 1971. وفي عام 1972 تزوج بشمس البارودي، واستمر زواجهما حتى الآن، وانجبا ناريمان ومحمود وعمر وعبد الله. فتحية الشريف، شادية ونادية الجندي. تزوج الفنان عماد حمدي في بدايته من الفنانة فتحية الشريف، وأنجب منها ابنا اسمه نادر. في عام 1953 تزوج بالفنانة شادية بعد قصة حب جمعتهما، واستمر زواجهما 3 أعوام. مع مشاركته في فيلم زوجة في الشارع، وقع في حب الفنانة نادية الجندي، وتزوجها وأنجب منها هو ابنها الوحيد هشام. ريم البارودي وسمية الخشاب. تزوجت الفنانة ريم البارودي من المطرب أحمد سعد بعد قصة حب جمعتهما من خلال فيلم إحنا الطلبة. ولكن هذا الزواج انتهى بعد عدة أيام فقط، رغم علاقة حب دامت سنوات. في أكتوبر 2017 أعلن زواجه من الممثلة سمية الخشاب، إلا أنهما انفصلا بعد 18 شهرا. تحية كاريوكا، سامية جمال وصباح. كانت أولى زوجات الفنان رشدي أباضة الفنانة تحية كاريوكا. فقد عقد قرانهما في عام 1952، واستمر زواجهما 3 سنوات ثم انفصلا. وفي عام 1962 تزوج من الفنانة سامية جمال، واستمر زواجهما قرابة 18 عاما. وفي الوقت الذي كانت سامية على عصمته تزوج الفنان اللبناني صباح، وطلقها بعد أسبوعين.